جائعون ومؤمنون. الجوع أظفار الفضيلة تحت ريش ناعم، والبسمة استحضار ما لا يستطاع الكشف عنه. شفاهنا شمع يذوب كما يراد له، وفي لغة تحاول أن تكون جسور شوق أو معان في التجاويف العميقة للشعور. وينبغي أن نبلغ الفرح الذي لم يصطدم بالخوف يوما، والتفاصيل المهيلة للوجود. وكلما زادت مسافات الحياة تقل غابات الهواء، تضيق أنفاس المحب، نعود ننبش في بقايا الذنب ذا الجود الذي لم يختلف فينا، ودوما نطمئن لأننا ضعفاء. يكسرنا التردد وانكماش الذات في وهج المسافة. إنها أوجاعنا البيضاء، لائحة اتهامات تلاحقنا متى انفتحت نوافذنا للون البحر، للطرق السريعة، للجنون الحر بين الروح والملكوت. نحن الجائعين نخاف أكثر فجأةً.